في بنت صوتها كذا. اي رائد، سامع القصيدة اللي تقول تريد نتناطح على الشوق؟ لا، مو نتناقش. شو اسمه، الراء. نتراهن. هي نتراهن. حجتها، ترى هاي القصيدة كلماتي للشاعره المبدعه شهد الشمل. عبد الحسين. قصدت بيها على الجولة وقالت بيها تريد نتناطح على الشوق؟ تعال. عبد الحسين الحلفي. اخليك لا. 3 ايام راسك يوجعك، وحق هو الله، وحق هو الله. حق. زين، ابو شاهين، انا اسمي ناصر وعمار اسمه عمار، اللي معانا الثالث شو اسمه؟ رائد. لا. لا، بطريقة ثانية لازم. ما فهمني. رايد رايد. مرحبا رائد، شلونك رائد؟ صدق مريض؟ والله. خيرك؟ تعبان. ما ماكو شيء؟ صوتي راح وما رجع والله ابو تولين. صدق؟ أبو نهار. تحكي تشرب شاي شي رائد؟ يا اخي، كلنا مرينا، ما ادري هي كورونا جديد ولا شنو الموضوع. صدق؟ ابو تحكي؟ نهار، اقدر اخذ copy واروح على الانستغرام وانا بالبث لو الا اطلع؟ شلون copy؟ يعني copy link للبث. اي، عادي عادي. يوجهني. صدق تحكي؟ اي إيه، احذف الشاشة، طير الشاشة. شباب، بعد لنا 800. ابو شاهين، عمار.